السلام عليكم ورحمة الله. وصفتنا تاع اليوم ساندويتشات بخبز شاورما. تبعوا معايا واش فيها la pâte. عندنا 3 كيسان ونصف تاع فرينة. درت كاس ودرت الكاس الثاني وهذا الكاس الثالث. نضيفو النصف الاخير، قلنا 3 كيسان ونص تاع فرينة. عندنا مغرفة تاع سكر تاع ماكلة ومعاها مغرفة تاع خميرة الخبز. هذا الخبز يجي هايل وخفيف. نديرو فيه 5 مغارف تاع زيت، واللي حب يزيد في الكمية يدير على حسب عدد الافراد، يزيد يدوبلي. نديرو الملح، نخلطو المكونات. قلنا 3 كيسان ونص فرينة، 5 مغارف زيت، الملح، مغرفة تاع سكر مع مغرفة تاع خميرة الخبز. نبداو نبلو نليمو في la pâte تاعنا بالماء الدافي طبعا، نلمو حتى نتحصلوا على la pâte كيما راكم تشوفوا مليحة، ماشي يابسة وماشي جارية. نعركوها كما راكم تشوفوا حوالي 10 دقائق. هادو ساندويتشات يوالموا للبحر، يوالموا للنزهات. مع هذه السخانه نحوسو غير على الماكلة الخفيفة. كما راكم تشوفوا ندلكوها حتى نتحصلوا على la pâte lisse، ونشوفوا الفرق بين كيف كانت وكيف ولات. ثم نحبسو، قلنا à peu près 10 دقائق. نديرها هنا تخمر. بعد ما خمرت لي كما راكم تشوفوا، نقطع العجين la pâte تاعنا، نديرها الكويرات. ومن بعد كيما راكم تشوفوا الكويره نديرها على شكل ovale، تجي طويلة بهذا الشكل. نكمل la pâte تاعنا كامل ونبدا نحل فيها. ندير شوية فرينه باه ما تلصقناش la pâte، ونحلها بعود الرشته. نحلوها بالطول، نبدلو الشكل شوية، وحنا حنديرو على شكل ساندويتش. كما راكم تشوفوا حليتها تكون خشينه شوية على جال باش تجيني شوية ملحمة، ما تجينيش غير قشرة. كما راكم عارفين خبز الشاورما يجي قشرة، ما يجيش كامل فيه اللبابه. نديرها تخمر la deuxième fois كما راكم تشوفوا، ونحكم سنيوه ندير فيها papier cuisson ونطيبو لداخل في ال four كما راهو واضح هنا في الصورة. قلنا نخلوه يخمر كي نحلوه الثاني deuxième fois، ومن بعد نديروه في papier cuisson فوق السنيوه ونديروه يدخلوه يطيب. كما راكم تشوفوا يتنفخ يطلع، يجي فارغ وفي وقت واحد ملحم. قلنا فارغ وفي وقت واحد ملحم. هنا نعمروه باه حبينا، كل واحد يعمروه باه حب. انا تبعوا معايا واش راح ندير فيه. ندير شوية تاع fromage، les frites، هنا انا فضلت ندير ال viande hachée، طيبته بالبصل قليتهم ودرت له الملح والفلفل الكحل. هذا ما كان، واللي يحب يديروا كويرات ولا صبيعات كما يحب، كل وحده تولي ال goût تاعها. ندير القليل. من الطماطم، طماطيش. قلنا كل واحد يعمرو على حسب الذوق تاعو. درت شوية تاع شلاضه، ندير viande hachée، كمية تاع viande hachée. قلنا اللي يحب يديرها كويرات يديرها viande hachée، كي يقليهم كويرات. اللي حب البصل نقطعوه رقيق ونديروه كيما راكم تشوفوا. نزيد نحل ندير القليل قلت لكم تاع الفرomاج. يجي خفيف، صدقوني يجي خفيف. les frites ندير طوماطيش، شلاضه. هنا برك راني حنبدل، مانيش راح ندير ال viande hachée، ندير المركز. نوعوا، ديروا واش كاين ديروا. هذو هما les sandwichs تاعنا، ان شاء الله يكونوا نالوا اعجابكم، وان شاء الله تسيوهم. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى.